السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بالف خير وانتم تشوفوا هذا الفيديو. ان شاء الله جبت لكم طريقه عمل هذا المربع اللي نستعملوه في بزاف اعمال تاع الكروشي. تقدروا تستعملوه في كوفرتور دو بيبي ولا تستعملوه عنده عده استعمالات وخدمته سهله. وقبل ما نبداو في الفيديو نقول لكم ما تنسوش تشتركوا في القناه اذا كنتوا اول مره تزوروها وتفعلوا الجرس وتدخلوا لي جام باش تشجعوني على تقديم المزيد. ويلا نبداو مع الفيديو. راح نستعمل هذا الخيط 3 الوان منه كيما هنايا غرونا بلون وروز. بسم الله نبداو نديرو 5 سلاسل مايون لا 2 3 4 5 ونغلقوا الدائرة. بعد ما درنا 5 سلاسل وغلقناهم نرتفعوا ب3 سلاسل ونديروا 11 عمود داخل الدائرة هكذا. العمود الاول الثاني الثالث الرابع الخامس السادس السابع بغيت يعني الثامن التاسع العاشر 11. دوكا نغلقوا في السلسله الثالثه اللي طلعنا بها هكذا. دوكا نبدلوا الخيط، نوريكم كيفاش نبدلوا الخيط. ما نغلقوش هذه السلسله ال11 مع 3 قبل ما نغلقوها. كي ندخلوها في السلسله الثالثه نجيبوا الخيط الاخر نجبدوه هنايا هكذا. هكا نكونوا بدلنا الخيط. نرتفعوا ب3 سلاسل 3 مايون لا، وفي نفس السلسله هذه الغرزه هذه اللي من تحت نزيدوا 2 اعمده بلا ما نغلقوهم هكذا. يتشكلوا لنا 3 نجبدوهم كاع على خطره هكذا كيما هنايا باش نخدموه هكا. نديرو سلسله ونروحوا للغرزه اللي موراها هنايا نديرو 3 بغيت بلا ما نغلقوهم. البغيت الاول دوزيام تروازيام في نفس السلسله هنايا، وهنا ما نغلقوهمش. هم في يتشكلونا 4 نجبدوهم ديريكت على خطره ونزيدو مايون لا نفس الشيء في الغرزه اللي موراها حتى نتحصلوا على 12 ثالثه ونجبدوهم على خطره ونزيدو مايون لا حتى نكملوا كامل الصف. بعد ما درت 12 غرزة الفيشارة هذه بوبكورن، كي بلاصة ما نجو نغلقوها ديريكت نديرو في السلسلة الثالثة ونجيبو الخيط الاخر هذا الغوص باش نبدلو اللون كيما من قبل. نجيبوه ندخلوه هنايا هكذا. دوك واش نديرو؟ ما نبداوش الخدمه منا، نروحوا لهذا الفراغ هنايا تما نديرو منزلقه هنا ونزيدو في الفراغ منزلقه باش نبداو ملتم هكذا. دوك نرتفعوا ب3 سلاسل 3 مايون لاغ ونديرو 2 عمود بلفه عادي بلا ما نغلقوهم كيف هكذا. نديرو 2 سلاسل مايون لاغ ونزيدو نديرو 3 في نفس الفراغ 1
زوج، 3 هكذا. نديرو سلسلة مايون لير ونروحو الفراغ اللي موراه هنايا بين كل غرزة وغرزة. هنا ندخلو نديرو 3 سلاسل، وحدة 3 مايون لير، 3 أعمدة عفوا، 3 بغيت، نديرو مايون لير ونروحو الفراغ اللي موراه نزيدو نكررو نفس الشيء، وحدة زوج 3 بغيت. ومن بعد تيك نديرو سلسلة، نعاودو نديرو نفس الشيء واش درنا هنايا، نديرو 3 أعمدة، وحدة زوج 3، نديرو دوكا زوج مايون لير، زوج سلاسل، ونزيدو نديرو في نفس الفراغ 3 أعمدة. هذا باش يخرج لنا الضلع تاع المربع هنا وهنا. دوك نزيدو نديرو وحده مايون لير، والفراغ اللي موراه نديرو 3 أعمدة، 1 الثالثة. دوك نزيدو في الغرزة اللي موراها تاني كنديرو نفس الشيء، 3 بغيت، عفوا كي نديرو 3 بغيت نديرو سلسلة ونزيدو في الفراغ اللي من هيك 3 بغيت، عمود بلفة، نزيدو سلسلة، وفي الفراغ اللي موراه راح نديرو كيما درنا هنا 3 أعمدة، سلسلة زوج سلاسل و3 أعمدة باش يتشكل لنا الضلع تاع المربع، وحدة زوج 3 زوج سلاسل، وفي نفس الفراغ 3 أعمدة، زوج 3. دوك نديرو سلسلة ونزيدو نديرو زوج كيما هادوما 3 أعمدة، سلسلة 3 أعمدة، واحد زوج 3 سلسلة، فراغ لي من هيك كيف 3 أعمدة، وحدة زوج 3 سلسلة. دوك هنايا نديرو 3 أعمدة، زوج سلاسل و3 أعمدة. هذا الضلع الرابع منزيدوش نزيدو، 1 زوج 3 2 سلاسل، في نفس الفراغ نزيدو 3 عمود بلفة، زوج 3. وفي الفراغ اللي قعدوا لنا زوج هنايا راح نزيدو نديروهم كيما هادو 3 وبيناتهم سلسلة هكذا. قعدوا لنا زوج فراغ، في كل فراغ ندير لهم 3 أعمدة وبيناتهم ثالث، وبيناتهم سلسلة. راني درت سلسلة في الفراغ الثاني، نزيد ندير 3 أعمدة، ندير سلسلة ونروح للسلسلة الثالثة اللي طلعنا بها، ندير منزلقة. دوكا واش ندير، لازم نروح لهنا في هذا الفراغ، اسمها لازم ندير منزلقة هنا وهنا وهنا باش نوصل لتما.
منزلقة الأولى، العمود الثاني، وفي الفراغ. هكذا راني وصلت لهنايا. نطلع ب3 سلاسل، ندير زوج أعمدة، وندير زوج سلاسل، ونزيد ندير 3 أعمدة، 1 2 3. دوك واش ندير؟ نعاود نفس الخطوات اللي درتهم في هاد السطر، برك هنايا يكون عندنا 3 فراغات ماشي زوج. ندير سلسله، نروح في الفراغ هنايا ندير 3 أعمدة في لفه، 1 2 3، ندير سلسله، ونزيد ندير في الفراغ اللي من هيك 3 أعمدة، نزيد ندير سلسله في الفراغ هنايا، نزيد ندير 3 أعمدة، 1 2 3. كي وصلت هنايا لهاد الفراغ واش ندير كيما كي درنا مع الاول، كيما هنايا تانيك ندير 3 أعمدة وسلسله، سلسلتين و3 أعمدة. بزاف سهله، التزايد يقعد نفسه. 1 2 3. دوك ندير سلسله ونروح في الفراغ هنايا ندير 3 وبيناتهم سلسله 3 حتى نوصل لهنايا، نزيد ندير 3 أعمدة بيناتهم زوج سلاسل و3 أعمدة حتى نكملوا السطر. راني وصلت لاخر فراغ من هذا السطر هنايا. كيف نكمل بنفس الطريقه، 3 أعمدة بلفه، 3 بغيت، ومن بعد سلسله، ونغلق في السلسله الثالثه اللي ارتفعنا بها كما من قبل. دوك واش راح ندير 3 منزلقه هنايا باش نوصل لهذا الفراغ. كيف كما درنا من قبل نفس الطريقه، نقعدوا نزيدوا هكا الفراغ. ندير 3 سلاسل، يعتبر العمود الاول، نزيد 2 عمود، زوج بغيت ثاني، زوج سلاسل مايون لير، نزيد 3 أعمدة، زوج 3، ندير سلسله، ونزيد في الفراغ هذا ندير 3 أعمدة، زوج 3، ندير سلسله، ونزيد هنايا 3 أعمدة وسلسله بيناتهم، وهنا 3 وسلسله بيناتهم، ونزيد في هذا الفراغ 3 وسلسله بيناتهم حتى نلحق لهنايا. ندير 3 أعمدة، زوج سلاسل و3 أعمدة، ونكمل نفس العمل اللي كنا نديروه. هكذا 1 زوج 3 سلسله، 3 أعمدة. عفوا على الصوت تاعي، راني مريضة. زوج 3، ندير سلسله، راني وصلت لهذا الفراغ، ندير 3 أعمدة بغيت، زوج سلاسل مايون لير، وندير 3 أعمدة في نفس الفراغ، اسمها 6 أعمدة. هادا نديروهم باش يتشكلنا الضلع تاع المربع، ونكملوا بنفس الطريقه الى نهايه السطر.
وصلت لنهاية السطر. نغلقوها في السلسلة الثالثة ونبدلو الخيط باش نديرو هاد الكارية هادي وتوغ تاع المربع. اذا حبيتو المربع تاعكم يجي كبير على هذا تواصلوا بنفس الطريقه، ترتفعوا وتزيدوا كيف كيما كي درنا في هاد الاسطر. نجيبوا الخيط ندخلوه هكذا، نرتفعوا بسلسله. في العمود الاول نديروا غرزه حشو مايسيغي، في العمود الثاني حشو، وفي العمود الثالث حشو. في الفراغ نديرو حشو مايسيغي، سلسله مايون لا، ونزيدو حشو باش تشكلنا الضلع تاعو. ونزيدو نديرو فوق كل عمود حشو، 1 2 3. ونديرو ما نديروش هنايا في السلسله، ما نديروش مايسيغي، نروحو ديريكت العمود هذا نديرو 3. ونزيد هنايا كيف فوق كل عمود ندير حشو. وبين هاد السلسله ما ديروش بين 3 اعمده و3 اعمده، روحوا ديريكت فوق العمود. وكي نوصل للفراغ تاع الضلع ندير كيما كي درنا مقبل، مام هاد الاعمده تاع فوق كل وحده. كي نوصلوا لهاد الفراغ ندير حشو وسلسله وزيد حشو، ونكمل عادي حتى يخلص السطر تاعنا. فوق كل عمود حشو، وكي نوصل لهنا ندير كي نوصل هاد الفراغ ندير حشو وسلسله وحشو، ونكمل عادي الى نهايه السطر. راني كملت، درت منزلقه وقطعت الخيط. دوك بإبرة تكون خشينه شويه نطفوا الخيوط هادوما ندخلوهم لداخل باش ما يقعدولناش لي يطيفوا. راني نظفتها، شوفوا شحال شابه، عندها استعمالات كثيره، تستعملوها كيما تحبوا تكبروها كيما قلت لكم. ان شاء الله تكونوا فهمتوا الشرح اليوم، واذا عجبكم الشرح ديروا لي جيم واشتركوا في القناه مع تفعيل الجرس باش يوصلكم كل جديد، ونشوفكم في الفيديو الجاي ان شاء الله. سلام.